السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم هي عباره عن كيك طبقات. كيك تيجي منعش بمذاق ديال البرتقال، منعش رائع ولذيذ، وتجي حتى الشكل ديالو رائع كيف ما كتشوفوا معايا. فما نطولش عليكم وندوزو ان شاء الله جميع ونشوفوا الطريقه والمقادير. اذا ان شاء الله اول حاجه غنبداو بها هي طبقه الكيك. كنحتاجو فيها البيضه واحده، من الافضل تكون درجه حراره المطبخ، 6 المعالق كبار ديال السكر سنيده اولا سكر حبيبات، وقشور ديال البرتقاله اولا قشور ديال الليمونه. كنخلطوا هذيك البيضه مع السكر سنيده وقشور الليمون مزيان حتى كنحصلوا على واحد الخليط اللي تيولي كريمي، القوام ديالو كريمي. من بعد كنضيفوا 6 ديال المعالق ديال زيت نباتيه. الخليط كامل غادي نخدموه ب6 من كل حاجه، فكنديروا 6 ديال المعالق ديال زيت نباتيه، كنعاودوا كنخلطوا شويه حتى كيمتزج لينا الزيت مع الخليط ديال البيض. من بعد كنضيفوا 6 ديال المعالق كبار ديال الحليب، ومن الافضل يكون درجه حراره المطبخ. صافي كنعاودوا كنخلطوا مزيان حتى كيندمجوا لنا العناصر ديالنا كاملين مع بعض. من بعد كنضيفوا الدقيق اللي حتى هو نفس الشيء، 6 ديال المعالق كبار. فالدقيق هنايا تيبقى على حسب حجم البيضه ولا حسب نوعيه ديال الدقيق، ولكن في الغالب يعني كنحتاجوا 6، وانتم ديك الساعه عينكم ميزانكم، حتاجيتو اكثر كتزيدوا شي نص معلقه هكذاك. سينو راه كيكون الخليط كيجي هو هذاك مع خماره وحده. انا هنايا كندير معلقه صغيره ونص، يعني خماره من حجم 7 او 8 غرام. وقبيصه ديال الملح كنديروها في الاول، انا نسيت ما درتهاش في الاول مع البيض فدرتها في التالي مع الدقيق. صافي كنخلطوا العناصر ديالنا كاملين حتى كيندمجوا مع بعض، وكنديروا واحد تقريبا نص معلقه ديال الخل الابيض. انا هنا درت الخل اللي هو ديال الحامض، فكنديروا اما الخل ديال الحامض ولا الخل الابيض على حسب اللي متوفر، وكنعاودوا كنخلطوا مزيان صافي. وهكذا كيكون عندنا الخليط ديال الكيك جاهز. صافي من بعد كنجيبوا المول ديالنا اللي كنكونوا ديجا دهناه بالزبده ورشيناه بشويه ديال الدقيق، وكنديروا فيه الخليط ديال الكيك. فالمول اللي خدمت به انا هنايا القطر ديالو 20 سنتيمتر. كتقدروا تخدموا بالمول اللي متوفر عندكم، سواء هادو اللي كيتفتحوا هكا من الجنب يكونوا من الافضل باش كيجينا الشكل ديال الكيك باين في الاخر، اولا تقدروا ديروا المول ديال الزاج فعلى حسب اللي متوفر عندكم. صافي كنصبوا فيه الخليط ديالنا. الفران تكونوا ديجا راه حنا شاعلينو يعني مسخن من قبل. فانا باش كيجيني الكيك طالع يعني السطح ديال الكيك متوازي، ما يكونش منفوخ من الوسط، كنجيب واحد العود بحال هكا وكندير فيه دائره كيف ما كتشوفوا معايا. هذه كتخلي الكيك تيجي السطح ديالو متساوي، يعني ما كيجيش منفوخ من واحد الجهه. صافي كندخلوا الكيك ديالنا كيطيب بالطريقه العاديه، كيطيب يعني من التحت كيطيب، كنشعلوا عليه من الفوق حتى كيتحمر وصافي تيكون واجد. كنخليوه غير حتى كيدفى شويه وكنسقيوه. فهاد الخطوه هذه ديال انك تسقي الكيك اختياريه، ولكن هي كتعطي واحد المذاق رائع للكيك وتيجي الكيك متشرب. فكناخذ عصير ديال البرتقال، كنثقب الكيك وكناخذ العصير ديال البرتقال وكندهن به الكيك ديالي صافي، وكنخليوه على جنب. كندوزو للطبقه الثانيه اللي هي طبقه الكريم باتيسير اولا طبقه الكاسترد. كنحتاجو فيها نص لتر ديال الحليب، كناخذ منه واحد شويه في كاسروله، وكنضيف له 2 معالق كبار عامرين ديال الكريم باتيسير. هنايا 2 معالق باش كيجينا الخليط كريمي، ما نديروش اكثر لان درنا اكثر كيجينا الخليط عاقد ما كيجيش زوين في يعني فاش كنبغيو ناكلوه. صافي. وكندير معاه 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده. السكر دائما تيبقى على حسب الذوق، تقدروا ديروا اكثر او لا اقل، ولكن 3 المعالق كبار كتجي الحلاوه هي هذيك يعني مزيانه. كنخلطو مزيان حتى كيندمج لينا هذاك الكريم باتيسير، كيذوب لينا في وسط الحليب مع السكر سنيده. عاد كنضيفوا باقي الكميه اللي عندنا ديال الحليب، ما كنديروهاش كامله من الاول باش كيجينا ساهل اننا نذوبوا الكريم باتيسير في وسط الحليب، سينو راه كيتولي عندنا بحال شكل تكتلات. صافي هنا كنضيفوا الكميه كامله اللي عندنا، وكنديروا الكاسرول ديالنا فوق البوطه مع التحريك المستمر حتى كيعقد لينا الخليط. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا معايا كنستمروا كما قلت لكم بالتحريك ضروري باش ما يتحرقش لينا من القاع حتى كيعقد الخليط يعني كيف ما كتشوفوا كيبدا كيدير ديك التبقبيقه. صافي هنايا كنجيبوا الخليط ديالنا وهو سخون مباشره من فوق النار، كنخويه فوق الكيك ديالنا اللي كيكون الكيك بارد. ضروري يكون الكيك بارد، لان الا كان الكيك سخون والخليط هذا سخون فراه غتجينا الطبقه تاع الكيك غتجينا معجنه. صافي كنخويو الخليط ديالنا فوق طبقه ديال الكيك وكنخليوه حتى كيبرد.
ماشي كيبرد تماما ولكن غير كيتماسك شويه. كندوزو كنوجدوا الطبقه الثالثه ديال البرتقال. فكنحتاجو فيها هنايا المعلقه كبيره ديال الكريم باتيسير، وكنحتاجو لواحد فلون واحد بالنكهه. انا درت هنايا النكهه ديال الفاني، تقدروا ديروا النكهه ديال الفاني اولا النكهه ديال البنان على حسب المسوفر عندكم. وكما قلنا مع معلقه كبيره ديال الكريم باتيسير. الا ما كانش عندكم الكريم باتيسير تقدروا ديروا جوج ديال الفلون. والسكر هنا انا درت 2 معالق كبار عامرين لان عندي الليمون المذاق ديالو حلو. الا كان العصير ديال الليمون عندكم حامض تقدروا تحتاجوا السكر اكثر، فالسكر تيبقى على حسب الذوق. عندي هنايا عصير ديال الليمون 3 ديال 2 كيسان، اعتذر 300 مليلتر، يعني مقدار ديال 2 كيسان ديال العنبه. كنعصروه وكنصفيه، ضروري كنصفيه باش ما تيبقاش لينا فيه هذاك البالب ديال الليمون. صافي من بعد كنديروه فوق البوطه حتى هو نفس الشيء بحال طبقه ديال الكريم ديال الكاسترد، مع التحريك المستمر حتى كيبان لينا بانه بدا كيعقد. كيف ما كتشوفوا معايا هنا هذا هو القوام ديالو. كنجيبوه وكنخويه مباشره فوق الطبقه ديال الكريم باتيسير بمساعده ديال واحد المعلقه، لان تيكون عصير الليمون سخون. فكريمه الليمون يعني كريمه الليمون سخونه الا خويناها مباشره كتقدر تقبل لينا هذيك الطبقه الثانيه وما يجيش ديكور زوين. فمن الافضل نديرو معلقه هكذا باش كتساعدنا اننا كنوزعوا الخليط. وصافي كنخليو الخليط ديالنا، كنخليو الكيك ديالنا حتى كيبرد تماما. ضروري خصها تبرد مزيان باش كيجيونا الطبقه الثانيه ديال الكريم باتيسير والطبقه ديال الليمون كتجينا شاده في راسها مزيان. صافي هنايا من بعد ما خليته في الثلاجه حتى برد تقريبا واحد 3 حتى 4 ديال السوايع، كنجيو كنديموليوه بكل سهوله. يعني كنديرو غير الموس كندوزو هكذا على الجناب وصافي وكنحيدو هذاك السيركل. وها هي الكيك ديالنا واجده كيف ما كتشوفوا معايا. كتجي واحد الكيك اللي هي رائعه ومنعشه. وشوفوا معايا الطبقات كيفاش كيجيو باينين ومعزولين، طبقه ديال الكيك، طبقه ديال الكريم باتيسير، وطبقه ديال الكريمه ديال الليمون. صافي كندوزو كنزينوها. تقدروا تقدموها غير هكذاك تيجي الشكل ديالها رائع. تقدروا ديروا التزيين على حسب الرغبه ديالكم، فانا قدمتها بهذه الطريقه هذه. كنتمنى انا الشكل ديالها ينال الاعجاب ديالكم. دابا غادي ندوز نقطعها معكم باش نشوفوا الكيك كيفاش كيجي من الداخل. وهنايا هذا الشكل ديال الكيك ديالي كيفاش كيجي من الداخل. كيف ما كتشوفوا كيجيو الطبقات معزولين وباينين، طبقه ديال الكيك، طبقه ديال الكريم باتيسير، وطبقه ديال الكريمه ديال الليمون. كتجي واحد الكيك اللي منعشه ورائعه ولذيذه صراحه ديال تحمر الوجه. وهذا الكيك هذا راهو يعني كيكه ديال الزمن الجميل كيك ديال الزمن الجميل اللي كنا كنديروه شحال هذا. ورجع عاوتاني دابا مؤخرا ندير عاوتاني ضجه. فبالنسبه كيف كتشوفوا معايا كيجي الكيك هش، والطبقه الثانيه كتجي كريميه ما كتجيش قاصحه يعني عاقده بزاف، كتجي كريميه. وكذلك الطبقه الثالثه. فهذه كانت هو الاقتراح ديال اليوم، الكيك هذا ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وإلا عجبتكم ما تبخلوش عليا بلايك واشتراك في القناه. وكنتمنى ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم بأتم بالصحه والعافيه. وهنا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. ما بقى لي الا نقول لكم مع السلامه.